هلا والله حبايب قلبي، نورتوا القناة. لا تنسون تخلون لايك للفيديو والاشتراك بالقناة ومشاركة الفيديو. البنات هذا يعني ما اعرف هذا، وهاي البنات اللي اغتصبوهن، هاي يدومهن. الله اكبر، الله اكبر. عمت عين كل من قاعد ببيته ما يطلع. هاي من عمت عينكم يا قواويد يا زقوط. هاي خطيه مال بنات. حسب الله ونعم. هاي الله اكبر. حسب الله ونعم. هاي اغتصبوا الطبيبات كانوا هاكم. هاي هدوم النسوان اغتصبوهن هنا. بالساحه. هاي وهذا الدين بيا قانون بيا شرع صارت هاي. يطب ابو الجيش يقول له انا ما عندي سلاح اقاوم، وهذا حرب الناس صار هنا. يطب ابو الجيش يقول لي انا ما اقدر اضرب، عمت عين شواربهم. هاي البنات هاي اغتصبوهن. هاي ملابس، هاي ملابس. هاي خاب من عمت عين شواربكم يا الشيوخ، من عمت عين شواربكم يا الشيوخ. عمت هاي الكلبشات هاي اغتصبوا. خاب من عمت عينكم اذا انتم زلم وتسكتون. هاي الكلبشات، هاي شعر البنات، هذا هاي شعر البنات، هاي الكلبشات، هاي شعرين. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر على كل شارب وعقال قواد يرضى بهاي السالفه. هاي ملابس. هاي ملابس النساء ذني خطيه. هاك هاي كلبشات، هاي شعرين، هاي اثار الاغتصاب. الله اكبر، حسب الله ونعم الوكيل. ما اعرف شو وقت الناس تحس، ايش وقت العقل تفهم، من خرب عقلكم، خرب عقلكم. هاي البنات ايش صار فيهن؟ لا تنظم شيخ، طب الاعلام عليش تنظم؟